السلام عليكم ورحمة الله. مسكينة حورية أم أميرة من بعد ما وصلت هذاك الكروسة اللي كانت تهرست ليها ديالها، راكم شفتوها فاش كانت مسكينة ما كتقدرش تقضي الشغل بلا بها لان هي اللي كتحرك بها. ومن بعد ما صيفطات لها واحد المراة هاد الكروسة كتلقى بواحد الخبر ديال الوفاة الاب ديالها، وما عرفاتش مسكينة واش تبكي ولا تفرح بديك الكروسة اللي جاتها، ما عرفت ما دير. فمسكينه رغم ذلك باش تعرفوها بنت الاصل، هانتوما غتشوفوا، خليكم معنا الفيديو. خرجت تشكرات داك المراة وبكات الصراحة. كتبقى فيها هاد السيدة هادي، الله يرحم الاب ديالها ويصبرها مسكينه على الفراق ديال الاب ديالها، لان ماشي سهلة. فاش سمعوا اشنو قالت على ديك السيدة وشنو قالت على الوفاة الاب ديالها، وكتبان نفسيتها من الداخل مدمرة على الاب ديالها، الله يصبرها والله يكون في عوانها. اصلا الاب ديالها مسكين قليل الصحة وكان مريض، حتى الام ديالها مريضه، وكان الله يخليها لها والله يشافيها لها. فالاب ديالها مسكين كان يعني معذب، فالله يرحمه والله يوسع عليه والله يصبرها. شوفوا شنو قالت، خليكم مع الفيديو. البنات قلت النهار الاول نهار وريتكم الكروسه وانا فرحانة، دابا هي كروسه جات، واش نفرح بيها ولا نبكي لا موت با؟ واش نفرح بالكروسه ولا نبكي لا با؟ مشات الحلاوة، مشى كلشي. النهار الاول كنت فرحانة بهاد الكروسه هادي، هي يلاه وصلت. الله يجعل هذيك السيدة في ميزان حسناتها حتى هي في هاد النهار ديال اليوم اللي خدات لي الكرسي، لكن ما بقاتش ديك الحلاوة، ما بقاتش ديك الحلاوة الفرحة اللي كنت ملهوفه. كنت فرحانة وتنبكي على الكروسه، ودابا جاتنا ما حسيتش بهذيك الفرحة كاع، ما حسيتش بها. الله يرحم با يا ربي هذا النهار ديال اليوم وجنة وين الجنة. وهاد السيدة هادي اللي خدات ليا الكروسة تا هي الله يلحقها لولدها صداقة لجنتها، وكل واحد تدخل في هاد الموتور هذا اللي.